الدرس ديالنا اليوم غيهتم بالاصوات اي، هذه الكتابه الصوتيه ديال اي، والصوت ديال ايون. ايون، هذه اي اي اي، دو زال ما كيتقراوش، كيتقراو يا اي. هذه ايون ايون. اون في، تلاحظوا واخا كاينه جوج ال كيتقراو يا. اون في. ان بابيون، ان بابيون، هذه فتاة بنت، وهذه فراشة. ان بابيون. هنا دي كي، دي كي، إذا كانت وحدة غنقولو اون كي مؤنث. اون كي هما دوك اللي كنضربو عليهم بديك الكرة الحديدية الكبيرة، بولينغ كتسمى بولينغ. دي كي. شحال فيها من مقطع صوتي؟ دي كي كاملة فيها مقطع صوتي واحد، غنكتبوه هنا، واحد. دي كي. هنا اون كوكياج، اون كوكياج، هادوك الصدفة ديال البحر. اون كوكياج شحال فيها من مقطع صوتي؟ كو، نقطعو هنا. كي من كيكونوا دو زال كنفرقو بيناتهم، دو كونسون كنفرقو بيناتهم. كوكياج، كوكياج. هنا إذا كاينة 3 سيلاب، 3 ديال المقاطع الصوتية. بي، بي اللي كيلعبوا بها الدراري الصغار. بي شحال فيها مقطع صوتي؟ مقطع صوتي واحد. اون بي مؤنث، اون بي. هنا ان بيي، ان بيي هي ورقة نقدية. من كيكون عندنا بزاف بحال هادو كامل كنسميهم دي بيي، أوراق نقدية. شحال فيها مقطع صوتي؟ فيها جوج. بيي. كيكون عندنا دو كونسون كنفرقو بيناتهم. شحال عندنا؟ جوج مقاطع صوتية. ندوزو للسؤال جوج. اش كيقول لنا السؤال جوج؟ السؤال جوج اش كيقول؟ كيقولك écoute، استمع، et repère، واكتشف، le son، الصوت، qui se répète، الذي يتكرر، en cochant sa case، انك تعلم دير علامة على المربع ديالو. هناك بحال لما كيدير لك مربعات كيقول لك ها شحال كاينه من مقطع صوتي بلا ما تحير. هنا كاينه كيقول لك جوج مقاطع صوتيه، هنا جوج، هنا جوج، هنا جوج. الكماله ديال التمرين راه لتحت. هنا 3 د المقاطع صوتيه، هنا جوج، هنا جوج، وهنا 3. هنا اش كتسمى هادي؟ ديك اليرقه ديال الفراشه شنو كتسمى؟ ملي كتكون مازال دوده اش كنسميوها؟ كنسميوها chenille، chenille، chenille. إذا كاينة جوج مقاطع صوتية فين كنسمعو ديك إي، كنسمعوها هنا. هنا دي بيكي، دي بيكي، الصوت اللي كتكرر هو إي. هنا اون فوسي، اون فوسي هي المنجل، الصوت اللي كيتكرر هو إي. هنا لي لونتي، لونتي شنو هما لي لونتي؟ هو العدس، العدس لونتي. إذا الصوت اللي كيتكرر هو إي. هنا رجعوا لي بيكي، شحال فيها مقطع صوتي؟ فيها جوج. فين كنسمعو إي بيكي؟ كنسمعوه في البلاصة الثانية، في لاكاز الثانية، كنعلمو عليه.
فوسي فوسي المنجل. هادو هما دوك العكاكز اللي كيديروا باكي، هما العكاكز اللي كيديروا شي واحد اللي مرجلو مهرسه ولا هادي ولا كيعرج ولا هادي، كيديروا له هاد العكاكز كيتسموا دي باكي. هنا فوسي، فوسي هو المنجل. فين كنسمعوا اي كنسمعوها هنا فوسي. ندوزو لونتي، لونتي فين كنسمعوا اي كنسمعوها هنا. لونتي قلنا هما العدس. هنا شنو عندنا؟ بابيون، بابيون. هنا غريون، هنا سيون، وهنا وازيون. إذا شنو الصوت اللي كيتكرر؟ هو يون، يون. ان بابيون. كاينه 3 د المقاطع الصوتيه في كنسمعوا يون هنا. هو الفراشه، بابيون فراشه. غريون، دي غريون هما الصراصير، سراق الزيت. غريون، غريون. كاينه 2 مقاطع صوتيه كنسمعوا يون في المقطع الصوتي الثاني بطبيعه الحال. هنا شنو عندنا كيتسماو هادو؟ دي سيون، هما دوك الودان اللي كيخليهم الحرث. دي سيون، الأخدود، الأخدود تاع سيون. الأخدود كنسميوه سيون. سيون شحال فيها مقطع صوتي؟ 2، كنسمعو يون في الثاني سيون. هذا فريخ صغيور كيتسمى الكتكوت وازيون، وازيون فين كنسمعو يون المقطع الصوتي الثالث. وازيون نعاودهم. هذا اش كيتسمى؟ شوني، اليرقه ديال الفراشه. شوني. هادو العكاكز باكي، باكي. فوسي، فوسي. لونتي، لونتي. بابيون، بابيون. غريون، غريون. سيون، سيون. وازيون، وازيون. دوزو السؤال 3 نشوفوه. سؤال 3 اش كيقول؟ اونتور، دور، تسمع اونتور دير دور دائرة. لو جروب دو لتر، مجموعة ديال الحروف اي. chaque fois que tu le vois. هاد اي ولا كانوا بزاف غنقولوا que tu les vois فين ما شفتيهم كاملين. une famille، ها وحده. وشنو اللي كيدير لنا هاد الصوت؟ هو هذا كامله من اي حتى الاخر. famille. une faucille من اي حتى الاخر. faucille، faucille هي المنجل. une pile، ال وحده كتقرا ال، عندك تغلط ماشي اي. اون بيل هو بيل بطاريه اللي كنضويو به، ولا الحجره ديالو تسمى اون بيل. جونتي، جونتي شي واحد لطيف كنقولو جونتي. ملي كيكون قبيح كنسميوه ميشون. جونتي شي واحد ظريف. ان فيل هو الخيط. ان فيل ما فيهش داك الصوت اللي قلنا اي. ان بيي، ان بيي نديرو من هنا حتى لحد هنا، التي ما داخلاش ما كديرش الصوت. دي كي، دي كي هما اللي شفنا ديال البولينغ. دي كي. دي بيكي، دي بيكي هما العكاكز بيكي. اذا هادو هما اللي كيديروا لنا الصوت اي. نمشيو للسؤال الاخير، السؤال 4. سوليني، سطر. دابا راه سوليني سطر على شنو؟ لي مو، الكلمات كي كونتيان
اللي فيها اللي كتضمن لو جروب دو لتر، مجموعة الحروف اللي كدير لنا يون. الحروف اللي كدير لنا يون سطرو عليها. ان بافيون هما هادا نبداها من اي حتى الاخر. بافيون. بالون ما كدارش، ما كديرناش هاد الصوت. دي غريون. بافيون هو الجناح، نسيت ما شرحتها لكمش. هو الجناح، مثلا شي جناح في شي اوتيل ولا شي جناح في شي اقامه كنسميو ان بافيون. ان بالون كره ما كديرناش الصوت. ان غريون. دي غريون. دي غريون قلنا هما الصراصير، سراق الزيت. لو صالون، صالون ما فيهش ديك يون. ان بونطالون، بونطالون السروال ما فيهش يون. ان سيون هما دوك الاخاديد اللي كيكونوا في في الارض، ملي كيكونوا كنحرثوا كنديروا دوك الحفاري كتسمى ان سيون. ان توربيون. توربيون هنا فين كاينه يون. توربيون هو ديك الزوبعه، اما كتكون زوبعه ديال الرمل فوق الارض كتبقى جايه كدور كدور كدور، ولا كتكون زوبعه في البحر. كيقول لك حدا راه كاينه التوربيون راه كيجر ديك الدواره اللي كدور بحال الاعصار. اون في، اون في ماشي ايون، اون في. اذا هادو هما اللي فيهم يون. هادي نعاودوهم. ان بافيون، ان بافيون. ان سيون، ان سيون. دي غريون، des grillons. Un tourbillon، un tourbillon. وهكا سالينا هاد الصفحة هادي.